حبيبي يا أغاني يا نور. انت متابع بالاغاني، بتعرف بالاغاني، بتسمع منيح؟ طيب انا رح صف معك بوش هالمفترين هدول، منيح هيك؟ يلا يا رب، ارجو الله تكون فضلت. ان شاء الله بيطلع لك معهم بتعتقد ولا ما بيطلع لك معهم اذا انا واقف معهم؟